ذاك الصاروخ. بس كشفنا. خرب حظك. ترى زين انت ايش سويت اني؟ اكل عن بطل. يلا احنا اول تالي كنا راح نحارب هنا. براسي. قال لك ثول اسمعي. لك ورانا هذول ايش جابهم؟ شو صوت جثتك؟ اخذت لوجي هذا عندهم قناص، عندهم قناص قوي، قنيص اسمه، ابن قنيصه. ما شو لحقت ما اموت. انت حركت الدنيا على مود بطل. انت عليه؟ ذاك القناص شفته؟ اي يلا فيمي لزق، عفي عفي. ثاني هذا مكاني. من اول. مو بال target. راح اروح ارجع فوق مو. لا وراني. زرفني زرف عند مكان ما يندار عليه يظل يضربني. غير غبي. شلون يجون من جوا شلون؟ اكو فتحه جوا. مكانك يموت. مكانك يموت. لك بابا قدامنا شو اسمه؟ اقول لك شبيك ما تعودت على اللعبة، صرنا كم مرحلة نلعب. ما تشوف قدامنا الهايه؟ ما تقدر تقوم انت ومدلدج. هاي الدجه مقطوع. انا راح اروح جوا لعد. اكو فتحه جوا، اي روح احسن. واحد من القناصين. كله بلا نفس، كله بلا نفس. حتى مداقح والله. احنا ما عندنا وقت فيعني عادي نبقى هنا غير. اي خلينا نكتل لانه كلش هواية هم. شريك بعروري. انت ال game كم مرة مثل 5 مرات؟ ها وين طالع؟ لا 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 دا اطلع من ال cover. والله عصيت، والله عصيت. دا اطلع من ال cover. هاي شنو؟ كم مرة راح اقدر اجيك؟ كم مرة راح اقدر اجيك؟ دا اطلع من ال cover كان يموت السياج. ها؟ شوف يمكن متت. ما ادري. المفروض وقفه. زين ما مطينا وقت هو. You allow the V2 rocket to launch. ايه غريبة. مع فرق النقاط يا الله 5000 ايش قد مخازي. 10000 فرق النقاط، شنو 5000؟ هاي أول مرحلة. على أنت 5000 نقاطك. أول مرحلة اللي قلت لي طالع. حيل صدق؟ اي هو مو حيل، هو لازم من يعني ما نقعد نتحارب، يعني رسم نفوت. شنو بعدك بكاتله؟ عادي هو defend your position، دا تسمع؟ وين؟ ال objective، دوس ال map ال objective فد شيء افتهم لنا شنو. اي اعرف اعرف فهمت. فهمت. بعدين هاي صار شيء انت ما خلتنا ننتبه من متى يتخرب يكمل العد. يا بعرورة. لا لحظة، انا بدي احكي، المفروض ما احكي حكي، صعد القطعة. اذا اتذكر. بيرورة. بس شنو؟ بعد البطل يروح من انكسره مثل الذهب. ما له علاقة بعد. لك والله سوى respawn ببالي. شفنا انت والله سوى respawn ببالي. بابا كافي تموت، عافيه. والقرآن. عافية. سوى respawn قبالي، اتمنى لو اكو فيديو. يعني؟ كان شوفته، يعني على غفله طلع من لا شيء، انا مقنص كان يصير ازين قبالي. انت وينك؟ جوا على الدرج. بدي اشوف مالتك المربع الاحمر. دير بالك. ما اعرف اذا راح، اعتقد راح يستهدفوني. هاي روح، خليك، خليني انا جوا، انت ما تدبرها هيك مناطق خطيره. اقول له والله سوى respawn. لا تشاقه، لا تشاقه، راح اموت، راح اموت. لا لا، مستحيل، هاي شنو هاي؟ راسك. انت براسك. Moving target بلا نفس، خرب عرضي و headshot همينه. وينهم؟ ماكو احد يمي. وقفت اخيرا. عم يرمي. امشي هيك، امشي. طلع راسك، طلع راسك لك. والله قتلته. اي يا عمي انت قتلته. بالضبط على خاصيتين. اسمع ابو. شو يسوي ال V2 rocket؟ راح ينضرب ترى، بعده يصعد. شو يسوي له؟ ما اعرف. Defend your position while the rocket fuels. Okay. هو صار objective updated ان انت متت، بس يمكن ما حسبنا اياها لين انت متت. طلع objective completed. اكو شيء لازم تسويه. Snipe the fully fueled V2. خرب بالحظ. هاي. بس شنو خلصت؟ غير هاي خبطناها. شو صار؟ ضربنا V2، هو صاروخ واحد V2، مع انه هي يمكن ضربوه 3000 V2 او 8 بهالعالم الثاني، بس احنا المهم سوينا علينا. طبعا. هلا لازم يعني يمشي، لازم العصف ما يأثر عليه. بالحريق. ها شنو؟ لا ما يصير قد تقدمت انت. بابا كله moving target. لا. والله قوي انك اني. لا لا. اكو next mission، انت شنو تقول؟ My last chance to take out Wolf was at the Tiergarten airstrip. 18:45 hours. I didn't have much time. Stopping Wolf meant heading straight back into the heart of Berlin. With most of the city in ruins, the only location for the shot was right back where I started. I needed to get to the Brandenburg Gate. The city was on fire. The battle raging. Burning Brigade. Like a vision of hell. لازم. And somewhere, in the middle of that firestorm, that bastard was gonna get in a plane and fly to safety, taking all the secrets of the rocket program to Moscow. Moscow. Unless I could stop him. موسكو هي كانت موسكو، تدري شلون سموها؟ بقرة كانت تاكل هاي الاعشاب الموس. ايش بيك هاي؟ هاي نايم اني. ترى والله ضرب طلقة هسه اكشفنا. يعني what is new؟ دير بالك. Не чувствую. Нас будут встречать в ترى Сталинграде بالي как كشفنا. герои. مشغل الموسيقى مال اللعبة يلعبون. صدق. Я вижу, война Эка. убила твое чувство юмора. تعال خلينا نفوت جوا. تجاوزهم يعني؟ ما ادري يمكن شافوني، يمكن شافوني. لا يطلع المؤشر يعني يرموا علي غير. المفروض من يصير احمر اعتقد يلا يضربون. ايه هو صار احمر. شو ذولا مغلسين. ما شافوني. خلينا ننتظر، راح اقتل علي من يوقع قنبله. يوقع مو يعني توقع. ما اشوف زين. عادي لا تقتل علي يسرى انت. قتلته. انا قتلته والله. شنو قتلته؟ انت عليها ولا تحكي؟ ذول اللي يمنا غير يسمعون اغاني بعدين كشفنا من وراك. ما عليه، هو كل مكان انا دخلت لا اشوف شي ظلمه. خرب الظلمه مالتك. والله باخر لحظه كان قتلني القناص. ورانا كان. لا يضرب القناص طالع بس كتفه. شفت انت؟ لا ايه فوق هو. راح اموت. قتلت، ضربته بكتفه ما ادري مات لو لا. اللي توي مالتك البكت. ورد مات راح. تعال انت. اللي اشهد حرب روس اكثر من الالمان. ما ادري. غير مخازي. يعني عباتات مهمة واحدة انه اضطرينا شو هسه يعني اخذ الواهس كلش. كلش. غير انت شخصيتك تعبانة، انا هيك عادي يعني عندي شهوة لل ذاك القناص الساعة فوق. هذا غير الظاهر هاي قتلته. لا نفس ها اي تشي تضرب غيره. غيره تضرب. اعتقد مو نفسه. Я тебя найду. Я так хочу вернуться домой. شنو امستردام اوي؟ يقول لي امستردام اوي. يعني ما يعني مال مال مايعين. ما اعرف شو تقول بس يلا. لا والله ما تعرف. تعالك تعال وين الثاني؟ تعال. شوف اتركض. شنو؟ دا يفوتون ركض ما دا يوقفون. شلون ضربه على الماشي. الله شو تصرفت؟ بس صار متى هاي ولا لا؟ هذا النجم. اني متت. لا شوف. ياسر اثنين ورا اللوري. ايش عجب؟ لا نهائي خلاص. اكو واحد يمي قدام اللوري صار يمشي ويقنبص يمشي ويقنبص، ضرب طلقات عليه ضربته وقع. هسه راح هسه قتلته، هسه قتلته قبل شوي، اوقف اوقف قتلته قبل شوي اوقف. غير تقول. تعال clear قتلتهم كلهم اني. بعد جثث كلها اني. لا شكرا على واجب. شكله كذا. تعال هاي البناية اكيد بيها احد، بيها شيء يعني. اي بيها عتاد، انت ما تريد. شنو هاي؟ ليش ما بيها شو اسمه ذهب ولا بطل؟ ايش بدك ما بيها بطل حبيبي؟ ثلاث ابطال اكو. طبعا مو قلت لك مرحبا بيها ابطاله؟ تقول لي ماكو ولا بطل مرحلة. قلت لك المكان. حكيك؟ قلت لك المكان. ثواني نروح. تعال هذا بوتيل. شنو يعني بوتيل؟ طبعا وين تقول لي بوتيل؟ تشين تشين. ممكن غرفة؟ ماكو احد. Waiting for all their players. بكي توقع تموت. غير ادور زين، انا ما عندي ثقة بيك. بس يلا احنا شلون ندور achievement ات؟ انا شفت بيها achievement لازم اقبط لعبة على اصعب شيء، قلت في مال لا. مستحيل راح العبها مرة الاخرى. انا يجوز العبها وحدي. مو مستحيل. مو مستحيل، يعني قصدي not anytime soon. ايش دعوة القد انبطحت؟ واحد ترى انت ايه هو عليه انا دا احكي. بس راح افوت. اوقف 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 انتظرني، راح افوت هناك. هذا وين راح؟ غير على ال objective. باك تنزل جوا، خاف اكو شيء. هو هو اوه ده. انت خليني استغل صوت الهاي. لا جديات. اوقف زين، okay خلينا نشوف الشخصيات وين. هسه ماكو احد. اكو واحد يسرى يم الدبابه. اي اكو دبابه. اكو اربعه يمنا. اكو دبابه يم ورق. كذب والله. T 34 وين؟ وين؟ It's mine. Okay يلا. تأخرت. شنو؟ مو قلنا نستغل الخرا. يعني تضرب الدبابه ويا الصوت، يعني ما راح يشوفوها؟ ترى عيب عليك، دبابات يعني قلنا sniper اتفقنا. عبالي قلت لي يلا راح تضربها. غير احاول انا اضربها لي ما عليك. انت ما راح تموت من البيت. لو ضاربها ويا ترى صافن هذا الضربه. مو ما يتوقع. هذا يفكر ايش يصير. انت راح تموت شكلك. ما قصدك يعني يروحون على الدبابه ما يشوفونه؟ اي بعد راحت. اي يجوز يقولون مثلا عطل، بعد T 34 معروفه لازم تعطل. عطل انفجرت، البنزين مخشوش. طبعا شنو العب؟ اي كل شيء جاهز. يجوز ما يشوفونه صدق، يجوز ما يجون علينا، ما ادري. نسيت هاي الاحتماليه. تعرف حتى انا يمكن نسيت شغلات. هسه دعوف البطل، مو هذا دا ضربه براسه خرب حظك. خطيه كوزلا عشان تصوير الي هذا هو. قام يهلهل. وين اكو؟ قناص. طبعا غبي وبنور الحالة يرمي. طلقتك قاعد تفوت بالحالة دا اشوفها. اي هات الزرف مالتها. كلش غبي. مدري وينه؟ يعني ما اعرف يضربني على الحائط، كلش غريب. لا اكو اشوفه؟ اي هو ضرب الطلقات على الحائط اني هم. مو قبل شوي كان من غير مكان يرمي. لا وعد يطلع هاي اللي يعني الضوء الانعكاس على يرمي. شو نسوي له هسه؟ صار علم قدامنا. What؟ ما تريتشي بو. ما تريتشي بوبا. ضربني، طلع راسه طلع راسه ضربه لا تقدر. صوت ضربك مو والله؟ اي ضربت بس قتلته. شنو قتلته والله؟ The worst sniper that ويا من طلع صارت الطلقه بطيئه ضربني قتلني. وين بالضبط؟ نفس المكان؟ قتلته ولك قتلته. قناص الاخ. ذاك واحد. ما ادري ما اشوفهم. اوه راح اموت. كافي افتهمنا، نفس الحكايه يعيدوها. شو يقول؟ ما ادري. смотрите فوفا. سكراي. مجيد смотрите فوفا. اوه قناص. هذا اشرت لك عليه، قتلته لو قتله؟ لا اشوفه. لا ما ادري، ما قتلت اي قناص. شو غير مكانه؟ على شرف شرفك ابن الجايف. смотрите فوفا. بس لحظة، смотрите فوفا. يا بس شنو هالمراكب؟ معود شنو هالمراكب؟ مو смотрите، هو смотрите فوفا ركضه بشكل عشوائي وغبي. ايه ايش عبالك؟ ما عبالي يعني، دير بالك قناص. اذا عوف البطالة كل ما ليش على راس واحد تضربني بطال. اموت عليه. ضيعته، خرب حظي. اثنين كانوا. ما قتلته، ما تخاف. قناصك تشوفه؟ شوف الطلقة جتني من جهة الديور. قناص الاخ وراي. متى اشوفه هذا؟ كافي تركض. خرب مذهبك. ويلي. ويلي لك؟ خرب حظك. بقى قناص واحد. ما كل شيء بدي اسوي هال game. شو شيء جديد؟ انه اني ما دا اقتل. لوك لوك لوك. لا لا دير بالك دير بالك. لا تموت الله يخليك. ما راح اضغط عليك، بس اذا تموت راح نخسر. عيد كل المرحلة. تبع مكانك اللطيف. اوقف. ماكو احسن مكان بالاحصائي ساعة خاتل بي. بس يلا هجموا عليه. يعني اركض ركضة قوية ودنج، مو هم من تنثبر وتظل واقف ساعة. كلش مكان تعبان. باي. تعال هنا ورا T-34 خلي. لا بابا. دروح بابا، احسن مكان هذا. سقت عليهم سوق يا ابو سوق. كفته اخيرا من النعال. شي حلو كل البيوت تقدر تدخل عليها ترى غير فيك. اي تنزل ايش لعبه. وين هو؟ لا شكر على واجب. دوشقه قتلته. صوت؟ هاي شنو؟ تعال ها لا هيك هيك انت تعال. لا لك اضرب هاي تنفجر؟ طبعا هنا قذيفه شوفها قدامك؟ اي اضربها بس ما اعتقد تنفجر. ليش خالي؟ عشرة خلاص اضرب من قدام. ما ادري شو مكانها كلش غريب. فجرت. لا تضرب على الراس الاحمر مالتي. اي ما يخالف. والله انفجرت. ما شفتها؟ لا. هسه شو مكذب عليك هاي؟ ما ادري. مع ال light ما ينفجر، ما يطب. عود لازم يرمي. ما احيانا ها اكو وحده الاخ، تعال تعال تعال، اكو وحده الاخيانه، تشوفها؟ ايه. اضربها انت. كذاب ما صدقك. خطيه غفشتي. ها شنو؟ اقول لك ارجع ارجع، اكو عدو. ايش تحكي؟ هذا شاك شلون؟ بدي اشوف شيء. وين؟ خرب النظام الصدق. ايش بيك صدق يعني هيك ما اشوف؟ هسه لا ابغى يكذب. لك ما حد بابا. اي ما بيها شيء، كل شيء ما بيها بس فارغه. يعني تتفجر؟ لا ما بيها الفيول، ما بيها النقطة الحمراء، الا تركب، الا يركب بيها جندي يلا يصير بيها هاي الفتحة الحمراء. ها طبعا لا ايش عبالك بابا. okay make sense. شو عبالك قاعد؟ فيلم مصري، افلام مصرية نصر رمي عاد كوريا يسوون هاي الاصوات القديمة. هاي العيطة، هاي شو اسمها العيطة المشهورة كلش؟ لا ما يحطوا. لا مو هم، دا احكي على Man of Steel تطلع بيها همينة. كل الافلام تطلع بيها العيطة، ما في فيلم تطلع بيها. هسه وين نروح؟ ها هيك خرب لنا. لك اطلع لي على الدبابة. ما لازم اصعد فوق ال gate. okay. ماكو شيء منه، روح شوف. انا اخذ ها Wolfenstein باع الشر. باكو واحد يلبس هاي باع شو ملزقه بعينه. مو شو صايره يعني بالفراغ. طبعا لا شنو شنو مع الهوسه مع الخفصه. بسرعه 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 لازم كتله. تصعد. Waiting for other player يا معود. وينه؟ شلون نصعد؟ نصعد؟ خرب حظي هاي شنو؟ اشوف سيارة. اي تعال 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 تعال. هاي ساعة دوس والله. هي مو رأسا يعني ما تعرفها؟ بركي دفعك تموت. هاي شنو هاي شنو هاي شنو؟ لك ايش قد سريع؟ لا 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 بدون نفس والله. لا بدون ما احبس نفس. وين يا الله بعد physics ترى fake لك. ايش صار بي؟ كان صار بي شنو هاي؟ وهاي لازقه كل هالدقلات وما انشالت من عينه. اي مو هذا هو ما يقدر ينسحها اصلا. Berlin ended at 8:23 the next morning, May 2nd, 1945. يعني هيك. When Commander General Weidling submitted the surrender of German forces to General Chukov of the Red Army. Within a few days, the war ended. But already, a new war was beginning, the Cold War. And I was its first soldier. Oh yeah, so. ضرب الطلقة والله. زين والله اني خلصت. خلصت. لا كانت لطيفة، لطيف 8 من 10 بصراحة. اي لا حلوة حلوة. يعني لو ما بعض الأخطاء اللي بيها أكثر كانت طيبة. بس يعني شيء بسيط مو صايرة نوعا ما. ما اعتقد هم يحاولون يسوون في شيء واقع يعني هم قصدا يسوون. هي تونس هيك صايرة. ايه يعني ما اعتقد يحتاج يعني، بس هاي المشكلة مال غباء ال AI شوي مرات تضوج. هو غباء ال AI كنت مشغل ال mechanics مال اللعبة، هي من ضمنها ال AI. اتوقع يعني المفروض على الثالث يضبطوها. مثلا هي الشغلة مال هي لعبه co-op، يعني كذا اكثر راح يلعبوها co-op، يعني سووها co-op، ليش تسوون الاصل هو ال single؟ اي ما هاي ادري. مثلا استعراضات ما تطلع غريبه. شنو بعد؟ ما ادري، يعني يضيفون اعتقد بعد اشياء، مثلا سرعة الريح، يمكن شي اشياء، ما اذا صرت تونس او بالعكس جوز على ال hard اكو. جوز. يلا المهم هاي، تونسنا جدا مع هذه اللعبة الرائعه. مع لعب يزن الفاشل، بس يعني لا بأس. لعب محمود التعبان، وفي مان الله.